هاي هنا السلاطين، بس خلينا ينتظرون شوي، هسه نجيهم. هاي صور كل السلاطين. لا، هاي جوا. ايه، هاي الميداليات والاشياء مالتهم. هاي حقيقية شباب، يعني هذاك الحذاء مثلا. ها؟ هاي هسه. شوفوا شباب، هاي كلها اشياءهم هم الحقيقية، يعني مال السلاطين. حتى هاي الجرة. هاي الفضة والاشياء اللي كانوا يسووها ماكو، الدرع، ما ادري شنو، ملابس، هذا حذاء من الحديد ما ادري من الفضة. هذا الصندوق. بعد.